بونجور. اليوم غادي نهضر على واحد لو سيت لي زوين غنحا نخليه لكم في لا باغ دانفو. الوغ هاد لو سيت شنو كدير فيه؟ كدير استطلاعات وكيخلص مزيان، كتجاوب على استطلاعات. الوغ وقبل ما تدخلو، قبل ما دير لانسكريبسيون ضروري خاصك دير فوالا دير تخدم الفي بي ان، يعني ضروري الفي بي ان دير لا فرانس مزيان. انا نعطي ان اكزامبل ديال لي كيسيونير شنو كيدير. مثلا هذا الكيسيونير هو بادي 1%. OK, nous avons remercié d'accepter de participer à notre enquête. فوالا كتبقى كتكليكي غير على هادو باش تكمل، باش تجاوب على لونكيت كامل. هوا dans le cadre d'un processus continu visant à maintenir et améliorer la qualité des données, nous allons introduire des enquêtes conserver. Voilà, OK. Procédure. Donc une carte crédit, oui. Prêt immobilier, compte bancaire. Alors, elle est 5%. Donc, les personnes viennent déjà télécharger des applications ou même sur smartphone. Oui, toujours. Voilà. Fréquence effectuée le cash, chacune des actions. Pratique du sport 3 fois par semaine. Manger quelque chose 3 fois. Lire un livre une fois. Regarder la télévision une fois. Visiter jamais. ولا نديرو اون فوا. ايفيتو هادي جامي باسكو باش يعطيكم لي. الوغ هاد لو سيت هو هذا برايزري بيل. الوغ هذاك الكيسيونير غير ديال البروفيل بوحدو، الا كتعمر البروفيل ديالك باش يعرفوا ان نوع ديال لي كيسيونير اللي بقاو يصيفطوا لك كيصرف 10 ديال لي بوين. الوغ كاين عندك هنا كتنزل هنايا سيرفي، كتمشي هنا دايلي جولد، زعما شنو هما لي سيرفي اللي طالعين سكور واللي مطلوبين. ها هما كاين عندك كيطلعوا لك هادو، يعني كتقدر تجاوب عليهم فاسيلمون، زعما واحد 5 مينوت تعطيه لكل وحده تجاوبهم. ها هما ديري اف ار، يعني حيت دايره الفي بي ان ديال فرنسا. دونك الا درتو شي دوله اخرى غيطلعوا لك لي سونداج ديال هذيك الدوله. مي مالوغوزمون هنايا في المغرب وداكشي كيكونوا لي سونداج ما كاينينش، ما كيكونوش اصلا. دونك فومي انكم مثلا هذا فيه 52 هذا 85 كدير كاع فوالا وكتمشي الكيسيونير وكتجاوب اونيتمون. فاش كتجمع 500 بوين كتصيفطها، كتكون ديجا انت مدخل الباي بال ديالك. كتختار، نوريكم كيفاش. نرجع من هذا. الوغ هذا نرجع من هنايا. دونك بحال هكا لي كيسيونير. دونك نرجع هنايا فين كاينين هذه ريورد. فوالا هادي. الوغ عندك لي شوا ما بين هادوك لي بوين فين غادي تحولهم. دونك واش بغيتيهم باي بال ولا بغيتيهم كارت امازون الا باغي تقدا بهم في امازون، سينو باغي ديال اديداس ولا جوجل بلاي، ولا ميم باغي لي كارت ديال افروشي ولا المهم انت كتختار شنو باغي تشري. دونك ها هما عندك لي شوا هادوك لي بوين شنو باغي تشري بهم. الالكترونيك، الا كنتي باغي تشري شي الكترونيك، باغي دير بهم دي جو، باغي تشري بهم كتوبه، ميم كتوبه كتقدر هادوك لي بوين تشري بهم كتوبه. دونك دونك انت كتحدد اشنو باغي بالضبط، كتكتب له في لا ريشيرش سي كوا شنو باغي، وداك لي بوين كتحولهم داك البرودوي وكتشريه. دونك دونك سي سا. دونك كنحاول ندير شي اكزامبل ديال سيرفي. دونك هذا باغ اكزامبل كيقول لك لا دات دو نيسانس، ندير سي دو نيمبورط كوا. كبر راسي واحد شويه ندير لونجلي. لا فوالا. هو نورمالمون كيتهضرش بحال هكا، حيتاش دايره فيديو، خصنا نوقف الفيديو ونعاود. فوالا ها هو
20%. دونك نديرو فيميل. كود بوستال ندير فوالا. لا ما نديرش، ندير 85. 80,001. هادي ديال لي زيتازوني باش يكون داكشي غادي مزيان. بريفير 5. سكشن فول تايم. لا سليون. لا اوكي. عاوتاني الحاجه الزوينه في هذا لو سيت انه كتقدر تربح هنا 4 بوين. مثلا هذا فينانس سيرفي، وهذا الاخر ديال بورد كينغ. زعما كتانستاليها وكتلعب في هذا لو جو كتربح 92 نقطه. هذا حتى هو 18 نقطه. هذا لو جو هذا ديال لي كوب 53. دونك كاين عندك بزاف ديال لي تريك زعما اللي تقدر دير. يعني كاينين بزاف ديال لي جو اللي كتلعبهم و ميم طون. هاهي مثلا هادي فاش تاينزر انستال كتقول لك غير انستالي لابليكاسيون حلها وغادي تيزانستاليها من بعد. راه اين فوا كتانستاليها وتحلها كتربح 4 بوين. ابخي كدير هادشي كامل كنجبدوهم هنا من الفوق. هنايا كيكون عندك الاستطلاعات اللي كاينين هذيك اللحظه. موراها كاين عندك هنايا فوالا سنتر. هذا ما كاين فيها دابا حتى شي حاجه، كل مره كيطلع مثلا شي حاجه. هنا شنو هما لي طاش اللي كاينين. نمشيو هذا طورو شنو فيه. فوالا كيقول لك عاوتاني تلعب وتانستالي هاد لابليكاسيون. تبقى عندك 14 جوغ في التليفون ديالك ولا البيسي ولا التابلت وكتربح 47 نقطه. هذا 180 نقطه كيقول لك هذا تبقى عندك غير 8 ايام. الاخر 94 0.5 14 17 7 2.3. يعني كل كاين بزاف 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 بليس لانفيني ديال لي جو. يعني الناس اللي عزيز عليهم لي جو داكشي كتانستاليها. هي هذه 313 نقطه غير اللي درتي ساين اب وتربح 100 كا ديال لي بوين في هاد لابليكاسيون. يعني بحال كتلعب بجوج ديال لي بوين جوج ديال لي زابليكاسيون. دونك هادي ديجا ديال جيمي بلاي سي بي. دونك معروفه هذه دغيا تجمع فيها لي بوين. ملي كتجمع ديك 100 كا عندك ديجا نتايا حيتاش درتي له ريفيرال عندك ديجا 313 النقطه. دونك كاين عاوتاني هذه انجيم. دونك نسناها. هذه فيها 410. هذه فيها هذا ديال الفي بي ان نورد في بي ان. هذا انا فيه تمجربه زوين هذا الفي بي ان. الناس اللي باغين هاد الفي بي ان. الوغ نتا الا شريتي هذاك الفي بي ان ولا درتي فيه ديرتي $2. دونك $2 للشهر اللي كتخلص للشهر. دونك الا نتا شريتي عندك 1025 نقطه. عندك كل 1025 عندك كل 1000 نقطه راه هي 100 هي $10 هي 100 درهم. يعني انت شريتي هذاك بجوج $2 وانت رابح في بي ان شهر كامل. دونك يعني شاريه ب20 درهم انت ديجا رابح 100 درهم. دونك عندك عاوتاني هاد لي جو اللي هنا بزاف ديال لي جو. عندك 10 31 كل واحده 164. دونك عندك 51. والحاجه الزوينه انك ماشي درتيها مره واحده صافي سيفيني. تقدر ديرها هاد المره وتعاودها يعني نفس هذيك. هي تحلها في ديكونت مختلفين. مثلا تحلها في البيسي في التليفون في التابلت. الوغ عاوتاني كاين عندك هذه ديال الاستوديو فيها مثلا هادو استطلاعات كتجاو وهادو مخلطين استطلاعات ودي جو. يعني هذه 170 هذه 142 129 هذه 184. دونك كل واحد على حسب اشنو الحاجه اللي كتعجبو. كاينه هذه ديال
الحاجه اللي كتعجبني زوينه بزاف هي هادي ديال ادسنت. هادي ديال ادسنت كتانستالي دي زابليكاسيون فري، زعما كتخلص حتى شي حاجه غير تانستاليها وديزانستاليها هذيك الساعه. كتربح هادي 4 هادي 2 هادي 3 هادي كذا كذا دغيا مثلا سيليكسيوني لود الا كنتي باغي تيليشارجي بزاف ديال لي شوا. دونك في هاد اللحظه مكاين والو، مي كل شويه كيكونوا بحال هاد لي زابليكاسيون. كاين عندك هذا غوفوني يونيفرس، هذا كيكون عندك بونوس هنايا. كيسيونير ساهل كويك سريع دغيا 18، هذا 35، هذا 2، هذا بونوس تا هو. دونك غوصو مودو هاد لو سيت فيه من كل فن تعرف. والحاجه الزوينه انه كيصيفطك البايبال وكيكون عندك ليش. فوالا دونك غير هاد الوقيته هي جات عاوتاني واحد الكيسيونير اخر فيه 40 بوين. دونك سيتو هاد لو سيت راه الوغ سيتو بور هاد لو سيت.